رياض مبروك. تحية له صاحب هذه الكلمات الزول الجاي صاحب الصوت اللي قبل طلع علينا القرآن، صوت جميل الصادق مبارك. ليك المساحة. سيوف السلام شكركم يوقف القافية وحرفها يحدد. انتوا اخواني في اليوم الصعيد متقدر بيكم مالي ساعدي بالفخر بالصدر. ابشر حرم ابوك لو ما وقف في الحرة ويتكشف افضل منه وامور الحكم بيتمشى. زول الواجب مصروف بالشعب والشغل ما بيدوها الباب عمره ما بيتمشى. هو الدنيا يقول لك هي درس الكافر. ابشر حرام ابشر ابشر. مواقف الدنيا يقول لي الهجرة درس الكافي، فيها عرفنا اسياد عز ذهب وصافي، عرفنا ان اللسان يدي ويمين من ما في، ان جيت للرجل بيقول لك ما في. علمنا الزمن كانت دروسه مفيده، كل ما يوم بيفتح لنا صفحه جديده. حصصا شامله تختبر الصديق والجيده، ويتخصصنا نكتشف الحسين والجيده. ظرف الحول يجهر للرجال فتاش، بكشف لك حقيقة الأصل والغشاش، بكشف لك الظهم لجروحك وشاش، ووريك برضه واحد في وراء غشاش. شكرا للمواقف ودرسها المجان. أبشر فيها عرفنا أسياد عز حقيقة أخوان. أبشر حرم أبشروا يا عزكم حرم. أبشروا أبشروا. عرفنا الحر عرفنا أناني شوفنا جبال، وبرضه عرفنا صنفا أفضل النسوان. أبشروا حرم. اتعلمنا نكتشف الحديد والماس، وفيها عرفنا تاجات عز وتاجات راس. اخوان عز وتاجات راس. فيها عرفنا ناس حدهم بإنجاز، عرفنا الذوق عالي وفاقد الاحساس. عرفنا الوارث العز والكرم من جده، عرفنا رجال جبال بهينا ما بتنهدى. عرفنا رجال جبال بهينا ما بتنهدى. عرفنا بالفخر كل الرجال بيتحدى، الا خساره عند الحول وإنجاز حتى. ابشر ابشروا حرم. غزل بسيط ان شاء الله بخير يا بارك. الف العفه نالت بدعي كاس الفوز، عليها غتاته يا اخي اللاي تقول بتكوز. زي ما مايك دقت لي في ضيق الهوز، برضه فلان دقت لي مسامير جوز. ابشروا تبارك ربي فيك ملك الجمال الساحه، الا اسهم عيونك ما في منه الراحه. زي ما قال فضيل بيقول وضوح وصراحه، حاصرتينا والموضوع بدور له براحه. ابشروا ابشروا حرم. وراي في الدنيا بس يدي تسالم ايدك، وموتي شفت خصرك داعب النفدينك. انا يا ملهم الشعرين بجيد بقصيدك، بحبك موت واخر عمري ببقى شهيدك. سملت روحي من غير بيرنا كاس خمره، واصبح قلبي محتاج من حنانك عمره. سأل له كل مخلوق مفوض أمره، يجمع شمل بيتي ونخلك أحصد تمرة. أنا المحتاج خطك في القلب والذاكرة، كانت منتظر لو هواك لو فاكرة. عيني راسي عينيك أصبحت هي ناكرة، إن رويت إليك رقم المظالم شاكرة. نكتب سري وحدي في بشر ما مجال، يعكس حرف يصبح للخلائق ظاهر. قمة هدفي ما سروى حديد ومظاهر، قاعدة مع عنفي ينقرا في الظلمات جاهل. يعكر ذهني إن فكرت لحظة أسيبك. أبشر حرام أبشر بعزك أبشر حرام. يعكر ذهني إن فكرت لحظة أسيبك، ويعجز حرفي في نظم القوافي يجيبك. أنا يا الأولى في دفتر هواي ترتيبك، سأل المولى يربط بك صمت نصيبك. من ضمن بالعف والأدب محروسة، منها تكتب أنا والفراق مهروسة. يا من ناجي بالوادي المقدس موسى، تجمع شمل بيها وتبقى لي عروسة.